اليوم عندنا الكويتي، هذا شغل يدوي، قماش جرجيت انترنت كويتي، صناعة كويتية. مثل ما تشوفون شغل بالايد بدون كيبورد. مكاننا درة الخليج، قرية الغدير، شارع السنتر، مجاور مكتب عقارات الكفاءات، مجاور المذاق. تقدرون تزورونا او تطلبون توصيل، تقدرون تفحصون الطلب امام المندوب. في حالة ما عجبكم تقدرون تسترجعون الطلب بدون اي تكاليف. موديلات هواية مختلفة، كلهم منشورات بال page، سواء على الفيسبوك او على الانستغرام او على التيك توك. مثل ما تشوفون موديلات هواي، نستعرضهم سريعا. قماش جرجيت انترنت كويتي double ردن، قماش سواده فاحم ما يحب الكوي، كذلك جودته مقارنة بسعره جدا جيدة. مكانه مثل ما تعرفون قرية الغدير، النجف، شارع السنتر، مجاور مكتب عقارات الكفاءات، مجاور المذاق. أسعار الكويتي أسعار مناسبة مقارنة بالسواد، مقارنة بالخامة. رسمي آخر، كذلك هاينك شيك. أهلا وسهلا بكم، درة الخليج، النجف، قرية الغدير، شارع السنتر، مجاور مكتب عقارات الكفاءات، مجاور المذاق.